السلام عليكم متتبعي القناة، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة. اليوم غنتشارك معكم الاجواء ديال السنة الامازيغية، اسكاس امباركي اسكاس امينو. الله يدخلها علينا وعليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا دابا جيت للسوق النموذجي باش نكري اللبيسات ديال الشلحه للبنيات، حيت حتى هما عندهم الحفلة في المدرسة. بالنسبة لبنات اكادير، السوق النموذجي اللي حدا سوق السمك راه فيه بزاف الكرا متوفر فيه، وحتى الاثمنه مناسبة. الى عندكم شي مناسبة هكا بغيتو تكريو شي تكشيطه ولا شي قفطان ولا حتى هاد اللبسات ديال الشلحه، راه الاثمنه مناسبة بزاف في سوق النموذجي. كما قلت لكم هذاك اللي حدا سوق السمك راه متوفر فيه الكرا واللبسات واعرين. بالنسبة للثمن ديال الكراء ديال هاد اللبسات، اللبسه complet ب les accessoires ديالها كيكريوها ب 80 درهم. هنايا بعد ما رجعت من السوق دخلت للكوزينه باش نوجد معاكم تاغولا اللي كنصاوبوها في هاد الليلة ديال السنة الامازيغية. هنايا درت الطنجره فيها الماء حتى غلى شوية، درت ليه شوية ديال الزيت العود وشوية ديال الملحة. هنايا انا اختاريت انني نصاوب تاغولا بالسميده ديال الذرة، كل واحد وشنو كيدير وباش كيصاوبها. انا اختاريت السميده ديال الذرة، صراحة هي كتعجبني ومزيانه، زعما هي اللي درت. هنايا صافي زدتها، خلطت داك الخير. المهم باش ما تحرقش لكم، ديما ديروا الماء بالزايد في الاول وتنقصوا ليها العافية، مرة مرة حركوا باش ما تلصقش، مرة مرة حركوها ونقصوا ليها العافية باش كطيب شوية وكتشرب داك الماء. هنايا بعد ما كطيب تاغولا وريت لكم هاد العظم ديال التمر، كنلوحوه في تاغولا كنخلطوها، من بعد كنقدموها. مني كناكلو كما كيقولوا الناس ديال زمان، اللي لقاه كيكون عنده الزهر. المهم هادو غير تقاليد ودرتهم انايا، اما داكشي راه ديال الله، كل واحد ورزقه. هنايا بعد ما طابت تاغولا زوقتها على هاد الشكل. التزيين كيبقى اختياري على حسب شنو بغيتو نتوما. درت فيها هكايا في الوسط زليفه ديال الزيت، تقدروا ديروا العسل، كل واحد وشنو كيبغي. وهنايا بهاد المناسبة ضروري من شوية ديال البخور، ها نتوما تبخروا ليا مع راساتكم. هنايا صافي بديت كنحط في الطبلة بعد ما صافي وجدت كلشي. وهكا كيكونوا الاجواء ديال السنة الامازيغية، كنحتفلوا به مع احبابنا ومع العائلة ديالنا، والله يدخلها علينا وعليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتشاركوه مع الاحباب ديالكم والعائلة ديالكم. ما تنساوش تخليو ليا التعليقات ديالكم على الفيديو، فهذا الشيء كيفرحني بزاف وكيشجعني. وكذلك ما تنساوش لايك وتفعيل الجرس الناس اللي اول مرة غيدخلوا عندي. يفعلوا الجرس باش دائما يوصلهم الجديد اللي كنحط. ونتمنى من البنات اللي طلبوا مني نتشارك معاهم هذا النهار يعجبهم الفيديو ويخليو لي التعليق ديالكم. تشاركت معكم داكشي اللي درت، كيف احتفلت بهاد السنة مع عائلتي الصغيرة، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو ان شاء الله. وسنة سعيدة علينا وعليكم، وباش ما تمنيتو ان شاء الله، وبطولة العمر يا ربي.